موسى ديابي يلعب بالنار وغضب جماهير كبير، وكونسيساو يرد ويتوعد. فوز اتحادي صعب على الرياض، والنقاط الثلاث كادت أن تضيع. أبرز تصريحات كونسيساو في المؤتمر الصحفي، وكانتي يتعرض للظلم. بيرغوين يصرح ويقول: لست وحدي، حتى ميسي يعاني من ذلك. موعد مباريات الاتحاد القادمة وردة فعل الجمهور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشاق النمور الاتحادية من الخليج إلى المحيط، مبروك الفوز على الرياض وحصد 3 نقاط ليصعد الاتحاد إلى المركز السابع في ترتيب دوري روشن برصيد 14 نقطة. طبعا الاتحاد هذا الموسم لديه عدة معارك كروية: ربع نهائي كأس الملك مع الشباب، كذلك بطولة النخبة، وأيضا الدوري المحلي. كم بطولة تتوقع أن يحققها كونسيساو مع الاتحاد هذا الموسم؟ رأيكم في التعليقات بكل صراحة. وهل نجح كونسيساو في تغيير شكل الاتحاد حاليا بعد عدة مباريات، أكثر من 8 مباريات لعبها كونسيساو؟ رأيكم في التعليقات. مباريات نادي الاتحاد القادمة: سيطير الاتحاد إلى الدوحة لمقابلة الدحيل القطري في نخبة آسيا يوم 24 نوفمبر، يوم الاثنين، يعني بعد يومين من الآن. وهذه المباراة مهمة للاتحاد، يجب الفوز في هذه المباراة. كم تتوقعون نتيجة هذه المباراة؟ وهل سيفوز الاتحاد على الدحيل القطري؟ والمباراة التي تلي هذه المباراة مباراة من العيار الثقيل مع الشباب ضمن مباريات كأس الملك، ضمن مباريات دور الثمانيات. طبعا مباراة في ملعب الإلماء في مدينة جدة. كم تتوقعون نتيجة هذه المباراة؟ ومن سيفوز في هذه المباراة، الاتحاد أم الشباب؟ نراكم في التعليقات. كريم بنزيما يفوز بجائزة رجل المباراة أمام الرياض. طبعا كريم بنزيما في هذه المباراة أدى أداء يعني نوعا ما مقنع لبعض الجماهير الاتحادية، ولكن جمهور الاتحاد يريد الكثير والكثير من كريم بنزيما. وبعض الجمهور أيضا يرى أن كانتي قد ظلم في هذه الجائزة، هو الذي يستحق هذه الجائزة. رأيكم في التعليقات. هل فعلا أنغولو كانتي يستحق جائزة رجل المباراة بدلا من كريم بنزيما؟ بيرغوين وقع في فخ مراسل أكشن مع وليد حينما سأله: الجماهير يأملون منك تقديم الأفضل. كان رد اللاعب بيرغوين: دائما أقدم أفضل ما لدي مع الجمهور. إذا لم تقم بالتسجيل خلال مباراة أو مباراتين يقولون إنك لست كالماضي. إذا سجلت هاتريك في الأسبوع التالي سيقولون إنك ميسي القادم. طبعا اللاعب لا يقصد شيء، خانه التعبير ربما. رأيكم يا نمور يا اتحادية في تصريح بيرغوين في التعليقات. حول تكرار حالات الطرد على الاتحاد في كل مباراة، يجيب كونسيساو في المؤتمر الصحفي، يقول: فريق الرياض لم يشكل خطورة علينا قبل الطرد، بعد الطرد عاد لهم الأمل، وفي هذه الحالة كانوا أخطر فريق. يوجد بطاقات حمراء قد أتقبلها، وهناك حالات أخرى غير مناسبة ولا أتقبلها، وسنتحدث مع اللاعبين عن ذلك. يعني بالصريح العبارة يقصد اللاعب موسى ديابي. صراحة خرج عن السلوك الرياضي، صراحة كاد أن يتسبب في هزيمة الاتحاد وضياع ال3 النقاط الشبه مضمونة في هذه المباراة السهلة التي أصبحت صعبة بسبب طرد موسى ديابي. يجب على كونسيساو والإدارة الاتحادية أن يضعوا لوائح للاعبين، وأن أي لاعب يتجاوز السلوك الرياضي يكون في عقوبات رادعة مهما كان اسم هذا اللاعب. رأيكم في التعليقات في هذا الموضوع يا متابعين يا كرام. أيضا موسى ديابي اعتذر بعد المباراة وقال أنه فعلا خرج عن السلوك الرياضي، ويعتذر للجمهور ويعد أنه سيكون أفضل في المباراة القادمة، وسيعمل على ضبط نفسه وألا يتكرر هذا الخطأ الفادح الذي قام به. ردكم على موسى ديابي في التعليقات. ماذا تقولون للاعب موسى ديابي؟ اللاعب حسن كادش
يرسل رسالة للجمهور الاتحادي ويقول لهم ألف مبروك وأنا جاهز والقادم أفضل بإذن الله. رأيكم صراحة في ثنائية كادش ودانيلو بيريرا في قلوب الدفاع؟ هل تغير شكل دفاع الاتحاد يعني حتى ولو جزئيا؟ ولاحظ في هذه المباراة الاتحاد متماسك نوعا ما دفاعيا، الظهير شنقيطي يمين وكذلك ميتاي في وجود دانيلو وحسن كادش. رأيكم في التعليقات حول دفاع الاتحاد وأداء دفاع الاتحاد في هذه المباراة، وهل سيستمر السيد كونسيساو على هذه التشكيلة إذا لم تحدث إصابات؟ صراحة تعليق رائع في منصة إكس من العاشق الاتحادي 30، يقول لك لسه بدري نحكم على المدرب كونسيساو، والحكم العادل ما يكون إلا بعد المعسكر القادم، لأن هناك تبدأ ملامح الفريق الحقيقية تظهر بعد ما يجتمع كامل العناصر ويشتغل على خططه ويطبقها بالشكل اللي يبغاه 100%. مع ذلك لازم نعطي كونسيساو حقه، أمس سجل أول انتصار له في الدوري، وهي خطوة مهمة جدا لكسر الضغط وفتح الباب قدامه. الدوري طويل جدا من أجل تعديل المركز. قدر يغير شكل الفريق في بطولة النخبة ويعدل وضع الفريق، وهذا دليل إن أفكاره بدأت توصل. في كأس الملك وصل بالفريق لدور الثمانية. المدرب قاعد يحاول وفي ملامح شغل واضح. المعسكر القادم في فترة التوقف 22 يوم ممكن يكون مفترق طرق، يا يخرج بالفريق بمستوى مختلف يا نعرف بالضبط وين الخلل. إلى الآن المؤشرات جيدة. رأيكم صراحة في تعليق هذا العاشق الاتحادي. الآن وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو لهذا اليوم. طبعا ناقشونا في هذا الفيديو في التعليقات طبعا حول رأيكم في تشكيلة الاتحاد لمباراة الرياض. أيضا هل وفق المدرب كونسيساو في ثنائية حسن كادش مع دانيلو؟ وأيضا هل تتوقعون بأن أحمد الغامدي سيكون بديلا لعوار في المباراة القادمة، خصوصا أنه في كأس إفريقيا للأمم؟ لذلك قرر كونسيساو أنه يلعب باللاعب أحمد الغامدي بدلا من عوار، مع أنه عوار أعتقد أنه كان جاهز. أيضا دومبيا لا أتوقع أنه المدرب في حسابات المدرب كونسيساو للمباراة الثالثة على التوالي دومبيا لا يشارك مع الاتحاد. هل هذا طبيعي؟ نعم، اللاعب كان لديه مباراة مع منتخب مالي لكنه عاد قبل المباراة بيومين، والسيد كونسيساو ما زال يصر على عدم إشراك محمد دومبيا في مباريات دوري روشن. من الواضح أنه اللاعب خلاص بيعتمد عليه في كأس آسيا أو نخبة آسيا، يعتمد على دومبيا حتى لا يصاب. وممكن يكون طموح كونسيساو أنه يحرز اللقب الآسيوي الغالي، والعلم عند الله. رأيكم في هذه النقطة في التعليقات. أيضا التشكيلة بالكامل ما رأيكم فيها؟ وماذا تنصحون الإدارة الاتحادية بخصوص تجديد عقد الثلاثي بنزيما وكذلك كانتي وأيضا بالإضافة إلى ديابي؟ ما رأيكم في الاختيارات القادمة لكونسيساو؟ هل سيجلب لاعب برتغالي أم سيكون اللاعب عن طريق رامون بيلانيس المدير الرياضي للاتحاد؟ نشوفكم في فيديو قادم قريب ونقول لكم مع السلامة.